أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. يا الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. حول الله وقوته يقوم وعقل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذلك الله ربي الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارجعني شفاعة الحسين يوم الوجود. الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله.